هاي شبيك ماجد؟ لا لا. شبيش حبيبي؟ اذا اشتم عطرك الطيب. هسه وقتها الا قدام الناس. شكو بيها؟ انت مو خطيبتي. الرجال ماجد يباوع علينا بالمراية. بابا اني ما دا اباوع عليكم، اني دا اباوع بالمراية على السيارات الورايه. كذاب هذا كذاب منتهي. شفت ماجد شلون حرجتني؟ ايش بيك حبيبي؟ اذا اجيش للبيت امك كانها شرطه مرور، كل ساعة تباوع علينا، نطلع برا جاك الواو جاك الذيب. لا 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 ماجد لا لا. ايش بيك حبيبي؟ ما يقدر يشوف، قابل عنده كاميرات. ماجد ارجوك. بعدنا ما بدينا. في رمضان.